الحمد لله كما يحب ربنا ويرضى، والشكر له على آلائه التي تترى، والصلاة والسلام على عبده ورسوله محمد خير الورى. أما بعد، فإن كلما أعان المسلم أخاه عليه من جلب نفع أو دفع ضر أو إزالة مكروه أو أدخل السرور عليه كل ذلك صدقة. قال عليه الصلاة والسلام: إفراغك من دلوك في دلو أخيك صدقة، وأمرك بالمعروف ونهيك عن المنكر صدقة، وتبسمك في وجه أخيك صدقة، وإماطتك الحجر والشوك والعظم عن طريق الناس لك صدقة، وهدايتك الرجل في أرض الضالة صدقة. حديث حسن أخرجه البخاري في الأدب المفرد والترمذي وابن حبان وغيره. وكلمة طيبة يتعلم بها الجاهل أو يستيقظ بها الغافل، وفأل حسن يلقيه المسلم على مسامع أخيه، أو دعوة صالحة يودعه بها أو يستقبله، كل ذلك له صدقة. قال عليه الصلاة والسلام: والكلمة الطيبة صدقة. متفق عليه من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه. وقال أبو الدرداء رضي الله عنه: ما تصدق رجل بصدقة أفضل من موعظة يعظ بها جماعة فيتفرقون وقد نفعهم الله بها. اللهم يا فتاح يا عليم نحن الفقه في الدين، وعلمنا سنن سند المرسلين، واجعل لنا نورا نمشي به في العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على خاتم الأنبياء والمرسلين الذي نصح لأمته فما ترك خيرا إلا دلها عليه، ولا شرا إلا حذرها منه، وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، وعلى أزواجه أمهات المؤمنين. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، وعن تابعيهم، وعنا معهم بفضلك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، واخذل أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك المؤمنين يا قوي يا عزيز. اللهم آمنا في أوطاننا ودورنا، وأصلح اللهم أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم وأيد بالهدى والحق إمامنا خادم الحرمين الشريفين. اللهم أعنه وولي عهده على ما فيه صلاح أمر العباد والبلاد يا رب العالمين. اللهم وفق جميع ولاة أمور المسلمين للعمل بشريعتك والتحاكم إلى سنة نبيك صلى الله عليه وسلم يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله